بخير. Ça va très bien، الحمد لله. كي دايرة مع الحياه؟ الحياة زوينة خايبة en même temps. D'accord، tu as 31 ans كتبتي، ياك؟ Oui، c'est ça. وشنو المشكل ديالك؟ Alors انا عندي واحد le problème، je sais pas واش هذا c'est un problème نيت، ياكي؟ حنا غنشوفو، حنا معاك. Alors je prends mon souffle بعدا. شوية عليك، وعافاك عندك تقولي شي سميه ولا شي حاجه، خلينا في الموضوع، في le problème en lui-même، OK؟ D'accord، très bien. مرحبا. Alors انا en 2021 كنت مع واحد السيد en couple، ياكي؟ شنو هي en couple؟ كنتو كديروا كلشي ولا غير كتخرجوا؟ شوفي، في الاول كنا مصاحبين عادي، تعرفنا في réseaux sociaux، ما غاديش je vais pas préciser، mais تعرفنا في réseaux sociaux، OK؟ هي ماشي réseaux sociaux، mais bon، واحد le jeu. Application ديال التعارف، j'ai compris. لا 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 لا، ماشي application ديال التعارف، un jeu. Un jeu، d'accord، très bien، OK. كنا des amis، صافي، هي هذيك. بديتو alors كتخرجوا؟ لا، هو بعيد عليا. ماشي في نفس المدينة ولا ماشي في نفس البلاد؟ لا، ماشي في نفس المدينه. D'accord. انا في مدينة صغيرة وهو في مدينة صغيرة mais سياحيه. D'accord، بعيد عليك بزاف؟ بعيدة بعيده، oui، بعيده، شي 8 السوايع ديال الطريق ما بيناتنا. Très bien، ايوا كملي. صافي لاله، هي هذيك. السيد كان très gentil، واعر، attentionné، tout ce que tu veux، زعما كلشي. راه كلهم كيكونوا très gentils في الاول، زعما la majorité كلهم. Oui، البنات ماشي partager، المهم باش ما تجاوبيش على هاد الاسئله، خليك concentrée معايا، c'est tout. Alors صافي، هي هذيك لاله. شنو، صافي تطورت العلاقه، تلاقينا pour la première fois. فين؟ عندك ولا؟ واحد المدينه سياح، لا عندي لا عنده، مدينة سياحية قريبه ليه هو وكبيره، مدينة كبيره. هادشي امتى وقع؟ En 2021. Donc ça fait 4 ans، ياك؟ بحال هكا، oui. كانت عندك 27 عام، ياك؟ Oui، c'est ça. المهم هي هذيك، صافي دوزنا la première rencontre، دوزناها، المهم راكي عارفه. شنو؟ انا ما عارفاش اش درتي. درنا كلشي. العار، مع السلامة عليكم، تكويتي؟ اه. كتوقع، سحبك غلومك، كتوقع. صافي، وماشي اي quoi. الدوده هذيك سميتها الدودة الحقيره. Attention، ماشي اي quoi. شوفي، هو j'étais toujours vierge، ياكي؟ ولكن ماشي اي quoi، لا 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 لا، بالضرب والجرح و ربطني. كيبغي التفرشيخ، انت اللي كتبغي عصا ولا هو؟ عطاني قتله العصا، ماشي. بلاتي. قتله بلاتي. العصا. بلاتي بلاتي، نتوما تفاهمتوا على التفرشيخ حيت انت كيعجبك؟ Non. انت عاد صدمك بفرشخك؟ اه. زرقك؟ اه. الكوب تزراق؟ مهم كلشي. ويد جيني فاس، عطيني الحقيقة باش نعرف نشد معاك الستون. كتعرفي دوك اللعيبات د البلاستيك اللي كيشدوا بهم، كيزيروا بهم. صافي، دار لك السنتف وانتي صافي فهمتك، صافي دابا فهمت مزيان، ايوا. المهم بلا ما هو كان عالمك؟ كان قال لك كيعجبني سلخني، كيعجبني؟ Non، jamais jamais. الزغبيه صدمك. صافي تصدمت، صافي، انا ما عرفتش ما وانت عشتي ندير. الدور ولا بديتي عطيتيها اللبكه؟ عرفتي تصدمت، انا بعدا تصدمت في الاول. Donc عشتي الدور. شنو هادشي هذا؟ لا، ماشي عشت الدورة بصح. لا، واش تلذذتي؟ صافي عشتي، يعني واش بقيتي عليه لا وبغيتي قلتي لا، ولا غير تصدمتي وصافي وكمل داكشي؟ صافي تصدمت، لا، تصدمت وصافي كملنا. فهمت، فهمتك فهمتك، صافي فهمتك. صافي انا بقيت صافي. choquée. فهمتك. هكاك. صافي زيدي، صافي فهمتك. كملت، المهم ما عليناش، صافي السيد بقينا غاديين. ومن بعد غاديين. رجع معاك حنين وظريف، ياك؟ حنين وظريف وزوين وكتيكيت وعرفتي وداك كيهضر بشويه، صوتو ما عالي، ما كيعلاش بزاف. فهمتك. إيه لا، صافي هي هذيك. كيدوز الوقت، السيد كيتبدل. كيفاش كيتبدل؟ السيد. ما تلبسيش هادي، ما ديريش هادي، ما تخرجي les réseaux ندير لك sociaux. dédicace. خليك معايا. حبيبي انا اصلا ما بقاش عاجبني بقاليكي سنين حنين مسكين كون عرفتي شحال عذبني عندك. يلا غني علينا هذه اغنية، هذا المقطع ديالك. بالك حنين مسكين زوين كون عرفتي شحال عذبني، تفرشختي لامك، ها قاد لك الضلوع من بعد ولا معاك حنين زوين بلاتي مسكين. نقول لك بلاتي، السيد دخلني بديك اللعبة ديال ال trading، money، فلوس. بلاتي انت كانت عندك 27، هو شحال كان عنده؟ كبير عليا بعامين je pense، ولا يكون كبير عليا، ما عقلت والله ما عقلت. مريض في الرؤاس اللي كملي، سمحوا لي خسرت. اتكون كانت عنده شي 29 ولا 30، ما بقيتش عاقلة. d'accord صافي كملي. من بعد ولا الحكام ما تلبسيش ما ديريش. ولا الحكام ما تلبسيش، les réseaux sociaux تحيدو، عرفتي un vrai pervers narcissique. شي كاع داكشي اللي كتعاودي عليه في اللايفات ديالك، un vrai عذبني في حياتي. بس غنقول لكم عافاك، وراه معنا فراسك راه معنا des psychologues كيطلعوا يتفرجوا معنا، صحابي وصحاباتي كنعرفهم، منهم دافيد، ليلى عمراني، وكاينين d'autres اللي يعني je sais pas واش يبغوني نجبدهم ولا لا، راه كاينين des psychologues كيدخلوا كيسمعوكم اش كتقولوا. Tu lui as permis انه يدير فيك هادشي. دابا بحال دابا انا اليوم غيشدني شي واحد كاع نقولوا شداتني دوده الازاكوندا ياك وتفرشخت، غيعاود يشوفني، غيعاود يلقى مرتي بدلت النمرة وبدلت المدينة وبدلت الادريسه وحسنت شعري وشهبته ودرت perruque بالكحل وضعافيت حيت 10 كيلو، فهمتي؟ بدلت كلشي. راه انت tu as permis ça وماشي مشكل. غلط، j'ai permis ان واحد السيد وقع اللي وقع، جا تصدمت، il faut que j'arrête. انت tu n'as pas arrêté. بيني وبينك تلدتي، عجباتك السلخ؟ انا باغا غير كنبغي نعرف الشخصيات. عجباتك السلخ؟ حسيتي براسك tu es là كاينه؟ فهمتك. واحد الاحساس شكل. فهمتك، يعني حسيت هذيك la douleur جاتك. شوفي نقول لك واحد الحاجه، c'était ma première relation. عرفتي باش نقول لك واحد القضيه، شي انت دابا راه فشكل شي واحد يقنعك في الكوا، حيت la première expérience تورشي وعجبك الحال. مقودتيها ناري. عرفتي شحال غيدخلوا عندك ديال الدراري ديال العصا دابا؟ انا جاياك امايا، انا جاياك. oui سمحي لي نجيب بغيت نشرب، سمحي لي. واخا. ولا لا. مسكين زوين كون عرفتي شحال عندنا شحال كيعجبني، كوزينتي كتشعل ولا بابا ما فيهش النقاط ديال الماء، j'adore. les commentaires. نضحكوا معاك، ما تقلقيش واخا ما تقلقيش. بنتي كلبونا. واش سمعتي؟ وحده قالت لي كلبونا. اش قالت لك؟ كلبونا. قلت لك واخا تنمروا عليك شوية ما تكعيش. non صافي j'ai كنضحكوا معاك. دابا انا عندي un autre problème، انا جايك. وانا معاك، زيد. هاد السيد هذا ما خلا ما دار فيا، ما خلا ما عاير فيا، ما خلا ما سب فيا. كيقول لي، كيبقى يهضر معايا هكا، كيقول لي tu me dégoûtes، tu es rien. Ça fait partie du jeu، ça fait partie ديال الستون فراسك. انا هو ال cadeau ديالك انت. شنو انت؟ c'est quoi ta valeur ajoutée عندي؟ داخل هادشي في داكشي، هادشي راه داخل package واحد، كلهم دايرين. وانا كنبقى نشوف، كنبقى نقول مع راسي what the fuck اختي، واش هادشي؟ انا شوفي تدوز شحال ديال الوقت عاد بدا كيطلع معايا القالب. ايوا يا لاله، واحد النهار قال لي انا اختي سميتك كلبونه ياك؟ انا سميتي كلبونه. صافي غنخليوك كلبونه باش نعقلوا عليك في اللايفات. الناس ديال Patreon زيدوا، شكون اللي بلاتي، حيت حنا عندنا واحد الكود في Patreon ولا Discord، شكون اللي غياخذ كلبونه؟ j'ai essayé ندخل عندك ال Patreon ما عرفتش. وإلا غندورك شوية ضروري، الا دخلتي خاصك تصبري، حنا راه كنديروا لك بحال ال biseautage، فهمتي؟ خاصك تصبري. غندوروك وغنتنمروا عليك شوية من بعد عاد مرحبا بك. كلبونه ديالي انتيا، كملي. Alors لالا صافي. واحد المرة جا لعندي قال لي écoute. تقدر تقادي شوية الميكرو ديالك؟ واخا هكا مزيان. احسن. D'accord, parfait. قال لي فلانه راه j'ai un problème، j'ai un grand problème financier، وحكا ما حكا راه خصني نجي لعندك المدينة فين كاينه نتيا باش نقلب على خدمة باش نقدر نكون جالس معاك، ناخذ un appartement نجلسو بجوج بينا، نعيشو بجوج بينا، en même temps انا نقلب على خدمة وصافي، وها حنا هكا كل نهار يسهل الله. وغادي ن humilier كل نهار. خصك تعرفي هادو ديال العصا راه داخل فيها ceux qui aiment humilier، كاين اللي كيبغي هو انت كيقول لك عايريني وسبيني ودفلي عليا وداكشي، هذا هادشي كاين. الله يعطيكم الستر، بزاف الناس عايشين، تسمحي لي حبيبه قطعتك، كاين الناس عايشين في واحد la bulle ما عارفينش عايشين معنا هاد الناس. كاينين الناس مجوجين لمدة 20 و 30 عام وما عارفاش بان راجلها كيمشي عند وحده موسخه كتقول له هي الكلب يا من الصمته لتحت، هو كيتلدد وكيعجبو الحال وكتجي في التصرفيقه ما يقولش حبذا لو صرفقتي خمجتي ليه وجهه. هادشي كاين. D'accord بلاتي عافاك. Donc ملي بدا كيقول لك tu n'es rien وداك الشيء ما فهمتيش، ما قريتيش الدرس، كان خاصك تدخلي تقري الدرس ديال هادشي. ديك الساعة ما كنتش كنعرف كمايا، je suis vraiment désolée، ولكن ما كنتش كنعرف، ما عمرني سمعت عليك ديك la période. بلاتي عافاكم البنات ردوا البال، راه كاينين بزاف ديال الناس عندهم هاد الاضطراب هذا، كيبغيو العصا و l'humiliation، soit ينفذها فيك ياك، soit انت ديريها ليه. غنقول لك مايا واحد الحاجة، كاع رجال فيهم هاد القضية هادي، ماشي كاع، ماشي كاع، لا كاع sans شوفي sans exception. لا ماشي كاع. دابا شوفي عرفتي علاش قلتي كاع؟ دابا je pense دابا مع هادي كانت اول expérience ليك، و comme c'est un traumatisme، تصدمتي واخا عجبك الحال ولكن راه تصدمتي، tu vas attirer que ce genre de mecs، donc غادي يبانوا لك كلهم هكا. C'est normal. زعما انا فاش كنهضر مع شي واحد كي صافي automatiquement هكا، غير parce que tu attires ce genre de mec sans que tu ne le sentes، بلا ما كتحسي tu ne vas attirer que ce genre de mec. راه c'est question d'énergie، راه كنتشارمو حنا مع بعضياتنا. بحال المراة اللي كتكون مغيزه و capable، elle n'attire pas les hommes faibles، elle n'attire pas un homme un pervers narcissique، حيت ما يقدش عليها، ما كيمشيش يقول لها حتى bonjour، عارف ما هادشي يقدر يشتف عليها. D'accord vas-y كملي. Alors المهم قالك نجي نسكن عندك ونعيش. هي ما كانتش نجي ونسكن انا وياك. بالحق انا j'ai plus de sous، j'ai plus de money، صافي داكشي كامل في الكريبتو داكشي. Exactement، صافي مشى ليا كلشي. شنو ما شنو قال لي انا صافي انا غادي ندير واحد le crédit باش غادي نقدر نجي لعندك. انا ديك الساعة كنت خدامه مرسمه بخدمة زوينة، un très bon salaire، كنت كاريه مع البنات، كنت كنهبط مرة لدارنا، كنصرف هكا على راسي وكل شيء. المهم كان عندي un bon salaire. شنو bon salaire؟ 8000 10000 au-delà de 10000. D'accord، donc جيتيه بلا موار. صافي لا، وانت كنتي عندك هذيك la relation toxique معاه، donc عجباتك الفكرة ياك؟ Oui d'accord، j'étais très à l'aise. عجبتيني كتقولي الحقيقة. لاحظتوا بان في صوتها في طريقه الهضرة ديالها كتسمعوا كاينه la sincérité، كتحسوا الفرق بين première version وقبيله اللي كيكونوا des points d'interrogation، وهنا السيدة راه غادا معنا سموس، غادا داكشي زوين، متفقين؟ لا زعما والله ما كنكذب. عجبتيني، je le sens حبيبه ديالي، je le sens. Merci beaucoup. كملي. Alors جا صافي قال لي انا غادي نمشي هذا ندير كريدي. قلت ليه صافي واخا c'est bon. مشى يدير كريدي ما قبلوهش ليه. Bah oui ما قال لي شنو ما قال لي شنو ما شنو واش تقدري ديري انت كريدي؟ لا ديري انت كريدي. اجاري بوسه، اجاري بوسه، بوسه بوسه، عطني بوسه. قولي اي، قولي اي اي. غفلتك شتي، كملي. صافي لا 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 ماشي هكا، لا لا ماشي هو اللي قال لي ديري كريدي. انا اللي قلت ليه واش ندير لك كريدي. انت الفارة اللي فيك نوضاتك ديري كريدي. لحقاش شوفي tellement كان عاجبني الحال وكنت مرفوعة ولا فهمتك اختي وما نلومكش، الله يكون في العوان. مشيت لالا كندير له كريدي، درت كريدي شحال؟ نعم شحال خديتي في كريدي؟ خديت 15000 درهم. ايوا c'est rien، لا c'est rien c'est rien. لا c'est rien c'est rien، زعما ماشي شي حاجة، حاله سهل حاله سهل. شنو ما شنو صيفطتها له، خدا البي باش يجي، خدا داكشي كامل، هز قشو، جايب معاه مشويطه وصندالتو باش يسلخك. هي والله هي هذيك. شكون بعدا؟ انا اللي مشيت وكريت الدار وقاديت درتي كلشي، الطيران اللي فيك صافي فهمت خلاص، وجبت التقديه وما خليت ما جبت، خلاص انا اللي كنصرف وانا اللي مولات الدار. كيفاش خموك بالليل زيدي مولات الدار هي هذيك لاله. à un moment donné صافي بقينا هكاك، بقينا un mois قولي وبلاتي وعاودي un mois ديال التفرشيخ. التفرشيخ داكشي زوين، الحلاوة، المهم داكشي. عرفتي شنو كل خطره كيعطيني حاجة، كيبدل لي، كيبدل كينوع لك انواع التفرشيخ، كينوع لي كينوع لي، مرة نتيف، مرة تصرفيق، مرة خبيط في الجناب. Voilà. كل خطره جديد، كل مرة. فهمتك كل خطره الجديد. و des mots زعما داكشي كما كيقولوا dirty زعما vraiment داكشي. داكشي مخمج صافي. علاش خدموا عليه؟ راه l'industrie pornographique راه داير على هذا الموديل، حتى هو راه فيه هاد الباب. صافي المهم بقينا على ديك الحالة. السيد ما كيقلب لا على خدمة لا حتى شي حاجة. مشيت la société اللي انا فيها. علاش انت اش كديري؟ علاش انت اش كديري؟ علاش بغيتي يخدم؟ C'est vrai عندك الحق. Oui عندك الحق. Mais t'es folle، vraiment تيقتي انه كان غيخدم؟ Jamais. La société فين كنت انا مشيت حطيت le CV ديالو، هضرت مع الناس، هضرت مع le responsable، قال لي اييه avec grand plaisir، واخا مرحبا اجي. يجي دوز l'entretien، مشى دوز l'entretien، دار لي خاطري وكل شيء. Mais صافي après قال لي non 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 ما عجبنيش هادشي هذا. بين ليلة ونهار امايا، بين ليلة ونهار كينوض كيجمع حوايجو كيمشي هكا متضارب. لا لا خصني نمشي غدا، خصني نمشي فلانه، غدا خصني نمشي. شهر هو جالس غير جلسو. Bizarre. شهر هو جالس صافي غدا غادي نمشي. عيطات ليا ماما خصني نمشي. علاش ولد الناس؟ شنو كاين؟ بغيت غير نعرف شنو. والو حتى شي تفسير، والو ما والو. صافي مشى هي هذيك. داك الدار رجعتها انا لماليها، مشيت رجعت كما كنت. رجعتي خدمتك، رجعتي عند الدريات، رجعت عند البنات، جنابك مزرقين عليك. ايوا صافي. واحد شوية بدا كيزير، كيتعامل خايب، كيعايرني، كيسبني، كيقول لي كلام خايب. مثلا بحال دابا مثلا كنكون جالسة هكا في les pauses، خلاص ديما كنعيط له في les pauses، pause ديال 10 minutes نعيط له، pause de 5 minutes نعيط له، ديما الو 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 الو. علاش ما عيطتيليش؟ كنتي كتقحبني مع الدراري، كنتي كتصدقي، كنتي كديري، ما جاوبتينيش، دخلتي مع الوقيته الفلانية، فين كنتي؟ صافي فهمت، راه صافي الحر. اي واش درتي مع هاد السيد؟ صافي à un moment donné صافي ولي انا واحد الوقيته وليت بحالو. انت وليتي toxique فحالو؟ وليت toxique بزاف بحالو. واحد النهار صافي بقيت كنقول فلانه شنو كديري اختي؟ واش عندك tu trouves le plaisir في انك تسبي وانك تعايري؟ واحد النهار مشيت مع الوالدة ديالي واحد العرس. مشيتي مع امك باش تدبر لك على عريس العرس. صافي بحال هكاك خرجتي ل épicerie، مشيتي تكوي مع من l'épicerie. داير لك مول بيس، مشيتي لكاع دار صافي مرتي جيني. ودابا اش وقع؟ كملي لي اش وقع. صافي هي هذيك. après ال crédit وليت انا اللي خلاص انا اللي كنخلصو chaque mois. Chaque mois كنحط واحد ال montant chaque mois chaque mois chaque mois، ماشي مشكل. Après شنو غيطرا؟ غادي نولي انا كندير داك l'effet miroir، وليت كنتعامل بحال كيف ما كيتعامل هو، داكشي اللي كندير انا كندير له هو، داكشي اللي كيدير هو كنديرو انا. واخا هو جا profita فيك، خدا 1.5 مليون، سكنتيه وكلتيه شرب وهز حوايجو ومشى، وما عاد ذلك انت بقيتي كتهضري معاه. بقيت كنهضر معاه mais ديك ال période وليت بحالو. اي c'est normal، فهمتي؟ يعني وليت كنتصرف بحالو. Oui. Après جات واحد الوقيته، تخيلي معايا دايرة appel vidéo معاه، كنهضر معاه il m'insulte. ولكن هادشي داخل في اطار شخصيته، كتنقري على شي حاجة اللي داخله في الاطار من النهار الاول. ماشي كنقر، لا هو ما كانش في الاول هكا، ما كانش كيعاير في الاول، في الاول كان gentil وكل شيء ماشي ياك، كان داكشي باين. كنت تسوليني في الاول نقول لك هذا راه غيكملها معاك بالو يرفع عليا التاكير، هادي c'est le cheminement normal de la situation. ليلى qu'est-ce que tu en penses؟ عافاك si tu peux écrire ton avis، ولا كان دافيد عافاكم نتوما اللي كتخدموا على هاد le genre de personnalité. البنات كيقولوا شي راه مهم. انا je suis consciente، انا كنهضر معاك ما عندك غرض في commentaire. شوف انا je suis consciente كاع داكشي اللي كان، même كنت كنعاود في الاخر، كنت كنعاود لصحاباتي كيقولوا لي tu zappes هادشي هذا ما يصلح لكش. واش درتي في الاخر؟ اش درتي في الاخر؟ عاودي لنا كيفاش هذيك. كنقول لك اخر هضره فين كنت كنهضر معاه. دايرة appel vidéo، كيسب وكيعاير وانا غير كنشوف فيه مصدومة ولا غير مبلوكيه. لا مستغربه، كنتسناه يسالي. كنتسناه يسالي، كنشوف فيه بحال هكايا. صافي قلت له ساليتي، قطعت ديك الساعات. قطعت بلوكيتو de partout. حيدتو من حياتي. الله، vraiment حيدتو ديال بصح، حيدتو صافي. رميت الزبل. موراها رجع كيهضر معايا، رجع كيدق عاوتاني. انت حليتي؟ شنو دار؟ انت حليتي. مشى كيهضر مع امي. كي دار لها؟ كانت déjà عنده ال numéro التليفون ديالها. مشى كيهضر معاها، مشى كيهضر معاها وكيقول لها بنتك فاعله، بنتك دايرة، مشى كاع داكشي كاع tout ce que je peux imaginer. مشى عاود لامك كلشي. واش قلتي لماماك؟ غادي نقول لها، بقيت غير كنشوف فيها. الو السلام، انا كنت مع بنتك فاعله وتركه وفاعله وفاعله وفاعله. انتي à ton avis شنو غدير؟ احسن سلخه كليتها واحسن هضره سمعتها واحسن بردت فيك الحر ديال 26 عام. Vraiment داز عليا واحد، اش غنقول لك. وعلاش ما كنتش بنكره عالمية؟ علاش تيقاتو هي وما تيقاتكش انت؟ علاش تيقاتو؟ لحقاش كنت كنهضر معاه ديما، هي كانت كتشوفني بانني كنهضر معاه، Donc عارفه فهمتيني. ديما les appels vidéo، ديما FaceTime، ديما ديما ديما. يعني فوق ما كنمشي للدار كتشوفني كنهضر معاه. Donc c'est d'accord. ايوا نجيو le problème اللي عندي دابا، نجيو le problème اللي عندي دابا في حياتي. يلا قول. هو انني وليت بحال داك السيد. Bien sûr، وراه قلتها انا وليت بحال داك السيد. Le premier acte هيك هويل كنقول لك على وديت يوتيوب، اول حلوة كليتي وجاك فيها un orgasme ولا du plaisir ولا شي sensation في شكل، غتحكم على la continuité ديال حياتك الجنسية. L'hypnose بنت خالتي en urgence، l'hypnose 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 غتعاونك، وماشي une séance وما خاص كي الخدمة غتصوفيك. صراحة مشيت لعند psy، مشيت درت شي 6 séances ولا 7 ما عقلتش، mais aucun résultat. حاسه براسي aucun résultat. انت في المغرب؟ في المغرب oui. نجيك انا نقول لك بعدا هي المشكل اللي عندي انا حاليا هو انني من مور داكشي داز 2 ans، la fin ديال 2023 تعرفت على واحد السيد. هاد السيد هذا ظرف منه ما كاين. كتحسب كلهم ظريفين في الاول. لا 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 والله، زعما هاد السيد هذا ما خليت ما درت فيه. كيفاش ما خليتي ما درتي فيه؟ ما خليت ما درت فيه، ما خليت ما تعاملت معاه خايب. ولاصق؟ ماشي لاصق، il a essayé de faire son mieux باش انا نتبدل، باش انا حتى هو فيه مشكل، حتى هو خاصو يتعالج. كون كان هذا الانسان عنده شوية د العقل كون سد عليك شحال هادي. حتى هذا مسلسع اللي شادك، تي اجي انت باغي نبدلك، c'est un fou. حتى هذا ما لايقش، هذا اللي باغي يبدلك باغي يصوفيك عنده مشكل، خاصو يمشي يتعالج، خاصو يعطيك بالتقار. انا نقولها لي خويا، الا كتعرف السيدة عطيها تيسع، راه ما غتقولش عليها، راك ماشي مختص نفسي وماشي psychiatre وما والو، ما غتعرفش، عطيها تيسع. دابا انا بغيت غير نعرف شنو خصني ندير. خاصك une vraie thérapie، ماشي حيت درتي 7. انا ماشي ديك الانسانة، ديك الخايبه، ديك toxique، بالعكس je suis une bonne vivante، j'aime la vie، j'aime un trouble. واش كيتعتبر هادشي un trouble؟ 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 عافاك اش كتسميو les psychologues s'il vous plaît؟ خليك معايا، انا كنتسنى باش نعرف نميزو بعدا هاد النقطة هادي. حبيبه، راه il faut continuer، ماشي درتي 10 د les séances صافي راك tu t'en es sortie. Il faut essayer un autre spécialiste، un autre، سير عند عيالات. Oui، مشيت عند المرأة. راس كاين واحد المختص نفسي في واحد البلاد كان كيعالج اللي كيجيو عنده من هذا الشيء بهذاك الشيء اللي دار لك هاد خونا، حتى كيبلاو حتى هما بلاصة. اصلا بالله قال لك كيدخل في اطار واحد الطريقة من طرق العلاج النفسي، كيدير لهم ربطني نربطك سلخني نسلخك. زعما حقا داكشي اللي عشتي هو اللي خصك dépasser به. ايوا انت كتشوفي، انا c'est دابا انا اللي كاين، non c'est pas un trouble، c'est la conséquence d'un trauma، d'accord. ايوا الزوينة ديالي، راه خاصك شوفي يا انا بالنسبة ليا، شوفي يا غتعتبري راسك من هاد الناس وعاجبك هاد الشيء وغتلقاي الناس اللي غادي يعيشوا معاك هاد الشيء. ما بغيتش. ما بغيتش. صعيبة صعيبة صعيبه. La thérapie. صعيبه، وليت خايبة مع mes parents، وليت خايبة مع خوتي، وليت خايبة مع mon entourage، وليت ديما موسوسه، وليت ديما كان بنادم ما كيبغينيش، علاش كيديروا فيا بحال هكا، علاش كيشوفوا فيا بحال هكا. محسوسة ومريضه. ومحسوسه، وكيخصني نسد على راسي، ديما نسد على راسي. انا خصني نبقى في واحد ال cercle بوحديتي، ما يهضر معايا حتى شي واحد، ما نهضر مع حتى شي واحد، صافي نسد على كلشي. La thérapie حبيبه، الله يرضي عليك، la thérapie غادي تغير لك حياتك، ولكن راه ماشي 10 les séances. خاصك tu dois t'accrocher au fait انك tu peux avancer، tu peux te réaliser وتقدري تمسحي هادشي اللي داز. وكنقول زعما راه صافي quand même 4 ans ولا. Ça veut rien dire، ça veut rien dire. كاينين صدمات اللي كيتعالجوا مورا 10 سنين، 15 عام، 20 عام. La psychologie aujourd'hui و les thérapies aujourd'hui عطاو نتائج زوينة بزاف. خاصك غير تصغري راسك وتصنتي. Tu ne vas pas y arriver toute seule et tu risques de t'enfoncer في شي دوامه اخرى. الله تبغي تكالي على هادي تولي كاين اللي تقدري تبداي تموتيلي راسك. نسيت ما قلت لكش. نسيت شعرك، تقدري تبداي ديري بزاف اللعيبه، ممكن تطلع لك شي حاجة اخرى على هادشي. واحد le petit détail، مور فاش صافي ساليت معاه، تبليت بواحد الحاجة. اللي هي تهفات كل نهار 70؟ لا، بلا ما نقول. والله بلا ما لمحي ليا، راه حتى حد كيعرفك. هادشي اللي كتقولي لينا اختي، هادشي اللي كتقولي لينا راه كيعاوننا حنا. انا بعدا والله العظيم الا j'apprends beaucoup de choses معاكم، وشحال من وحده حتى هي غتكون عايشه شي صدمة فحال هكا كتقول حتى انا je peux y arriver. راك l'histoire ديالك كتعاون بنات اخرين اللي حتى هما باقيين تالفين مع يديهم ومع رجليهم. راه ماشي بقات غير عندك انت، بقات بان هاد l'expérience اللي كتشاركي معنا يحل العين ببنات اخرين ولا ناس اخرين. Je veux vraiment البنت une fois تحس بالعنف envers elle تحبس. دابا شنو وليتي كديري؟ شنو البلية اللي جاتك؟ L'alcool. D'accord. كتشربي كل نهار؟ Chaque jour. مشكلة مشكلة. Chaque jour. ياك شي قلت لك قبيلة، قلت لك تقدري دوزي لشي دوامه اخرى تولي هذوك اللي كيفلحوا لحمهم ولا تولي تجري شعرك. دابا انت جاتك على l'alcool. Chaque jour. Tous les jours un verre, deux verres, une bouteille. بوحدي زعما، ماشي معايا شي حد، بوحدي في الدار، كنمشي لشي بلاصة كنجلس بوحدي. اش كتشربي؟ De l'alcool fort ولا du vin ولا شنو؟ كنشرب le vin، كنشرب la bière. كتكملي ب la bière. اوا حبيبه ديالي هادشي ما غيسلكش. ما عرفتش شنو خصني ندير. La personne اللي معايا actuellement elle essaye de son mieux باش يحاول يخرج. Il fait du n'importe quoi، راه ما غيدير والو. راه قولها لي، قولي، قالت لك اختي مايا، قالت لك اختي مايا رجع للور. هذا c'est un chemin de guérison خصك ديريه بوحدك. هذا واحد هادشي خاصك توقفي على شغلك راسك. حابة نرجع كي كنت. ترجعي حسن، ترجعي حسن. كيبقى فيا راسي، كيبقاو فيا mes parents، كيبقاو فيا Tu peux les souvenirs ديالي القدام. Tu peux vraiment récupérer une meilleure vie، ولكن راه بوحدك ما غتقدريش. وهذاك اللي باغي يعاونك بالهضره وبالحب راه ما خدامش. دابا خاص تحبي راسك وت reconnecter مع راسك وتصالحي مع راسك. خاصك يا حبيبه la thérapie. خصني نبدا عاوتاني de nouveau. وخاصك ديري في بالك ماشي 6 شهور غادي ديك وغادي تقولي انا عندي واحد المشكل غادي نحلو على عامين. عطي donne-toi une bonne période. كيفاش نقدر نحس كيفاش نقدر نعرف راسي بانني صافي وليت مزيانه؟ غتحسي بها حياتك، غتحسي بها غادا كتبدل automatiquement. Tu vas le sentir هنا dans tes tripes، tu vas sentir بانك راك غادا مزيان. J'espère. ولكن dis-toi c'est pour ta santé physique، ta santé mentale، انك تكون عندك واحد الحياة فيها واحد l'équilibre. ما يمكنش لك تبقاي غادا هكا. وهاد le pas اللي درتي انك طلعتي عاودتي راه c'est un très très grand pas، حيت بزاف كيبقاو في le déni وبزاف كيبقاو في التيت، كيبقاو يجلدوا في راسهم ويعذبوا في راسهم كل نهار. عندك la caméra؟ لا صافي c'est bon. Donc حبيبه، je te souhaite un bon courage و merci d'avoir partagé ton histoire اللي هو درس. Les filles، please please please، اي واحد بدا معكم غير شويه، غير يشد فيك هكا بيدك بالجهد، صافي tu zappes. جاية موراها. ماشي غير الترفيقه، عرفي من الخض العصا. معليش معليش، هذا c'est une expérience. Merci beaucoup مايا. Avec plaisir. Je t'aime beaucoup، je te souhaite كاع داكشي زوين، joyeux anniversaire، الله يحفظك لوليداتك. شكرا الزوينه، شكرا. Bisous. Bisous ma chérie. Merci، bye bye. Bye.